يعني نحن كنساء عربيات نحن نريد مجتمع مدني قائم على الحقوق المدنية وليس على المبادئ الإسلامية، لأنه هناك الكثير من المبادئ الإسلامية التي لا تتناسب مع المرأة العصرية أو مع احتياجات المرأة العصرية. وذلك الحقوق المدنية تعطي المرأة الحق أن تفعل هذا الذي أنت الآن معترضة عليه. القانون المدني لو أذنتي لي القانون يعني أنا أعتقد أنه الوقت الآن ليس هو أمام شكليات، يعني هل الأمر أنه أنا أظهر محجبة أم منقبة أم بغير حجاب أو بحجاب، لأنه هذه هي الشكليات والمظاهر التي ليست مهمة الآن. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni. Teman-teman sekalian, karena kita masih dalam suasana memperingati Hari Kartini, maka video berikutnya berkaitan dengan perempuan. Jadi kita akan menyaksikan debat antara seorang tokoh feminis dengan Habib Ali Al-Jufri. Nah, bagaimana keseruannya? Kita saksikan sama-sama. في حوارنا هذا مع ضيفة عزيزة قادمة من بريطانيا، الدكتورة هالة دياب، السورية المصرية الفلسطينية اللبنانية البريطانية، هي التي تشاركنا هذه الحلقات. أهلا بك دكتورة. برحب بضيفنا وشيخنا الجليل فضيلة الحبيب علي الجفري. أهلا وسهلا بحضرتك. أريد أن أشير فقط إلى أن ضيفتنا لا ترتدي الحجاب، وإحنا بنشكرها لأنها احترمت رغبة فضيلة الشيخ. أشكر الدكتورة هالة بارك الله تعالى فيها على الزواج في الأول وأشكال الزواج. نعم. أنت بتنتقد في ده إيه؟ بتشوفي هلا في تقليل؟ القرآن الكريم أنا لا أتحدث عن القرآن الكريم كنص تشريعي، أنا أتحدث عن ما حدث من رجال الدين أنفسهم من الفتاوى. يعني هناك من حلل زواج المسيار، حلل زواج المتعة، حللوا زواج العرفي، هذا محلل ويحدث. أنا أراه أن هذا اضطهاد للمرأة. بتشوفي اضطهاد؟ طبعا هذا اضطهاد ومصادرة لحقوق المرأة. طيب سيدي الحبيب، أحتاج إلى ترتيب. هي ابتدت أولا مسألة أنواع الزيجات التي تكلمت عنها. أنواع الزيجات التي تكلمت عنها فيها ما لا نتفق معه ونراه أنه مخالف للشريعة مثل المتعة، وفيها ما نراه أنه يختلف مع روح الشريعة وأخذ الأمور القانونية الموجودة في الشريعة، لأن الشريعة فيها قوانين تنظم وفيها روح متعلقة بالمقاصد مثل المسيار والعرفي وما شاكله. والعرفي فيه ما هو حرام وفيه ما هو نصيا أو قانونيا جائز، لكنه يفتقد المقصد الذي من أجله أسس الزواج. لكن هنا أنا عندي استشكال إن أذنتي لي في طرحك، وهو أنك أردت استبدال المبادئ الشرعية الإسلامية بالحقوق المدنية، وفي نفس الوقت نوع من التضاد بين هذا الذي تقولينه وبين اعتراضك على العرفي. الحقوق المدنية تبيح حتى العلاقة غير الشرعية إذا كانت بالتراضي. الموجود في الحقوق المدنية أن الضابط الوحيد فقط في العلاقة الجنسية بين الرجل والمرأة ألا يكون بالغ مع قاصر، ألا تكون خيانة زوجية، ألا يكون هناك غصب اغتصاب أو إكراه. ما سوى ذلك الحقوق المدنية تعطي المرأة الحق أن تفعل هذا الذي أنت الآن معترضة عليه. القانون المدني لو أذنتي لي، القانون المدني هو الذي يعطي لمثل هذه الزيجات، بل ما هو أشد منها. هذا كله نتاج للوقوف عند النصوص القانونية. فمهما فعلنا إن كانت الشريعة أو المبادئ أو القوانين المدنية لا تستطيع أن توقف الاضطهاد فقط بالقانون. يوجد من يتحايل على النص القانوني فيبدي المسألة صحيحة وشرعية وهي تحتمل الخطأ. أنا معك وفي صفك بأن ما يجري اليوم في غالب صور المسيار والمصياف والزواج فرند وأمثال هذه التعبيرات، أن غالب الوضع الذي يحصل فيه أذى للمرأة، فيه اتهاف للمرأة، وهو ليس إسلامي، لأنه أصلا من شروط الزواج في الإسلام هو الإشهار. ولكن هناك ينقص مثلا زواج العرفي الإشهار. أنا أريد أن أعود إلى نقطة. لا، هي عشان نكون دقيقين، الإشهار ليس شرطا عند الجميع. لو وجد شاهدين كفى، لو وثق بوجود الشاهدين والقبول والإيجاب. يمكن نحن نريد إعادة تطوير المبادئ والقوانين الإسلامية بطريقة تتناسب مع الطريقة العصرية التي نعيشها. أنا أضيف مع اتفاقي مع أكثر ما تقولين وتأييدي له في هذه الجزئية، لكن أريد أن أضيف شيء آخر وهو البعد الأخلاقي. ما معنى البعد الأخلاقي؟ أعيد، القوانين والنصوص ينبغي أن تراجع وتقوم وتكون على الوجه الصحيح الذي أنزله الله عز وجل كما ذكرتي، لكن هذا وحده لن يعطي المرأة حقها، لن ينصف المرأة. الذي سينصف المرأة إضافة البعد الأخلاقي الذي هو أصيل في ديننا.
بمعنى إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم. البعد المتعلق بالإحسان في المعاملة. أنت جئتي من الغرب وتعلمين أن هناك حركات نسوية قوية جدا واستطاعت أن تستخرج بالضغط وبالإقناع قوانين لحماية المرأة، ومع ذلك لم تكفي هذه القوانين لحمايتها. إلى الآن المرأة مظلومة في أجورها، في معاشاتها. إلى الآن المرأة تستخدم سلعة في الإعلانات وفي الترويج لما يريدون. وما يزال اضطهاد حتى يعني الدوميستيك فايلنس الذي في أكثر دول العالم تقدما. نعم. لماذا؟ لأن القوانين وحدها لا تكفي إن لم يضف إليها البعد الأخلاقي. ومن يحدد هذا البعد الأخلاقي؟ من يقدمه؟ تماما. البعد الأخلاقي جزء منه مهمتنا وعندنا تقصير فيه، ومن بداية هذه الحلقات والأستاذ خيري يسمعني أقول أن هناك تقصير في بيت الخطاب الإسلامي، وهناك مسؤولية أخرى مجتمعية. بمعنى أنا أعجبني في كلامك أنك قلت كلمة جدا جوهرية، وهي غياب المرأة عن ساحة العلم الشرعي. بمعنى أن المرأة انسحبت عن ساحة أن تكون مشاركة في الخطاب الإسلامي. نحن في تاريخنا المرأة تفتي، المرأة تحدث، المرأة تعلم. الإمام الزركشي ألف رسالة عن ما تفردت به السيدة عائشة في الفتوى، ما خالفت فيه بقية الرجال في نظريتها في الفتوى. في كل العصور كان عندنا من النساء فقيهات، من النساء محدثات. عندما انسحبت المرأة عن ساحة التخصص الشرعي وبقي الغالب على التخصص الشرعي الرجل، وهو غير معصوم من الطبيعي وهو خطأ، يعني من غير المستغرب أصبحت النبرة الذكورية أو النكهة الذكورية تؤثر على الخطاب الذي يحصل. ولكن لماذا غابت المرأة عن الخطاب الإسلامي أو عن المشهد الإسلامي؟ أنا أعتقد لأنه المرأة أصلا، المرأة العربية والمسلمة أيضا هي مشغولة بحل قضاياها هي الأنثوية والاجتماعية وعلاقتها مع أبوها وعلاقتها مع جارها وعلاقتها المنزلية. ثانيا بسبب أيضا بعض رجال الدين وممارسات قصور وحجر المرأة. مثلا هذا اللي بيقول لك المرأة عورة، صوت المرأة عورة، المرأة فتنة، أنه الرجال قوامون على النساء، النساء ناقصات عقل ودين. فطبعا المرأة الذي ينقصها العقل والوعي الثقافي والتي لم تطلع على الدين ولم تدرس الفقه أو الإسلام، بتقول لك شو هذا الدين اللي بيقول أنه المرأة أقل قيمة من الرجل. فهذا أيضا يعني بنى حاجز بين المرأة وبين الدين، ولذلك انسحبت المرأة عن المشهد الإسلامي. وأنت تعلم أن هناك نسائيات معاصرات نسويات خارج الشرق الأوسط وفي الشرق الأوسط هاجموا الدين لأنهم لا يجدون بين الليبرالية وبين الإسلام يعني خطاب يجمعهن. لا دعينا نركز. أنا معجب بأسلوب نقاش الدكتورة. نعم. من أن عندها شجاعة تقول كذا وكذا، لكن أنا يعني أرغب فيما رأيته من شخصيتها وقابليتها وشجاعتها في الغمار التي خاضته في هذه الحلقة أن تتعاون معي في نقد الذات. بمعنى الفقير أقول نعم هناك قصور في داخل بيت الخطاب الإسلامي، وبعض الخطابات التي صدرت عن بعض الرجال فيها لهجة ذكورية لا يرضاها الله ولا يرضاها الرسول. عندما أسمع شيخ يقول المرأة ما تجلس على النت إلا على محرم، يعني الافتراض أن المرأة الأصل فيها الخطأ. لكن أيضا أنا أتوقع من الدكتورة من الشجاعة ما تستطيع به أن لا تكتفي بإلقاء اللوم على أن الخطاب الذي كان من الرجال خوف المرأة فما راحت تأخذ العلم، لسبب لأنه في العصور التي ذكرتها هذه الآيات أو الأحاديث اللي ذكرتها موجودة، وكان يوجد نساء يبينها بشكل جيد ورجال يبينونها بشكل جيد. عندما تراجعت المرأة عن المشاركة ولا يستطيع أحد أن يمنع صاحب قضية من أن يستمر. بمعنى إذا كان شيخ رفض يدرس مرأة وبالتالي نقول حرمت، كان يوجد من الشيخات من يمكن أن يدرسنها. أنا هنا لست بصدد المحاكمة، أنا أريد أن أقول أيا كان المسؤول، المرأة، الرجل، المسؤولية المشتركة. دعينا نقول أن المسؤولية مشتركة. طبعا المسؤولية مشتركة نقول مشتركة. نعم. إذا هيا بنا لإعادة دور المرأة العالمة، يفقهن روح الدين ويناضلن، بمعنى أن نريد الحقوقية المناضلة من داخل بيت الشريعة، ليس في مواجهة بيت الشريعة بنفس النظرية التي تكلمت بها. أنا ماليش دعوة. يعني أنا بدي أقول كمان أنه فعلا يعني في مسؤولية للحقوقيات والنسويات المعاصرات في علاقتهم مع الخطاب الإسلامي، وهذا يؤكد تقصيرهم أنه يعني حتى أنت انظر إلى الجمعيات النسائية في الوطن العربي، بسوريا، بمصر، بلبنان، بأي دولة عربية، ماذا حققن؟ لم يحققنا شيء بالنسبة لنصرة المرأة، بالنسبة لوضع المرأة في داخل المنزل بعلاقتها مع زوجها، موضوع الاضطهاد العائلي أو الاضطهاد الاجتماعي. ولما
بيقولوا لك أنه هذا بسبب الحجر السياسي أو الديني. يعني كمان نحن نلوم أصحاب رجال الدين والإسلام على تقصيرنا نحن بتحقيق شيء للمرأة، لأنه هناك خوف داخل المرأة العربية، وأنا يعني أعترف في ذلك. هناك خوف أنه هناك بعض التريتوريز مثل ما بيقولوا أو المساحات التي لا تريد أن تدخل بها، لأنه هي تخاف من الرفض أو تخاف من الدخول بها أو تخاف من الحوار بها. وهذا الذي سبب هذه الهوة بين الإسلام أو بين الخطاب الإسلامي وبين النسويات الحقوقيات. وأنا أقول أنه أنا كنسوية كان أنا عندي مشكلة، وأنا عندي مشكلة مع رجال الدين أو مع علماء الدين، لكن أنا ما عندي مشكلة مع الإسلام كدين. جميل. نعم. وأعترف بذلك. يعني أنا قبل ما ألتقي بالشيخ حبيب وهو يعرف الحادثة التي حصلت في بريطانيا وكيف أنا لمست في هذا الشيخ الوسطية والاعتراف بقيمة المرأة ومساندة المرأة. وأنا قلت لنفسي أنا يبدو أنه أنا فعلا عندي نوع من الحاجز المرئي الذي يمنعني أحيانا أن أرى شيء جديد وشيء جميل في بعض رجال الدين وأتحاور معهم. وهذا يمكن الذي أسدى إلى هذه المشاكل بين النسويات أو الحركة النسوية المعاصرة وبين الخطاب الإسلامي. نعم. نوقف الحلقة عند كده، علشان انت طرحت أسئلة مهمة جدا، طرحتي بعض القضايا التي تصدم مع الدين الإسلامي ومع الشريعة الإسلامية ومع ما أتى في القرآن الكريم. هذا لا أملك الإجابة عليه، ولكن الحديث عن المواريث، الحديث عن شهادة المرأة، كيف ينظر إليها الحبيب وماذا سيقول في حلقة الغد إن شاء الله. Nah, demikianlah tadi video yang kita sudah saksikan teman-teman, dan insya Allah akan ada part 2 ya, masih dengan pembicara yang sama. Oke, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan berikan komentar di bawah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni.